كم مرة صار تغيير للأنظمة من خلال الانتخابات عبر التاريخ؟ ولا مرة. بأوروبا بالقرون الوسطى لما كانت أغلب السلطات هي ملكية أو دينية كانوا يعملوا انتخابات بس بدون ما تدق بسلطتهم. كيف؟ كانوا الناس مقسمين على جماعات تنتخب مسؤولين محليين عنها، والملك ملك. أي انتخابات كانت ضمن هيدا الإطار، بيعزز سلطة الملك وبيفرض شكل العلاقات بين الجماعات وحجمها. مش بالانتخابات اتاخدت السلطة من الإقطاعيين والملوك، أخدت ثورات وحروب ودم على سنين لركب ميزان قوى مختلف شكله ديمقراطي أكتر. ولو أنه البرلمانات تنظمت حتى الأغنياء اللي بيدفعوا الضرايب يكونوا هن اللي عم بيوافقوا على الموازنة ويراقبوا الصرف. بذكركن هالمثل بشي؟ زعيم عنا ملك عالطايفة أو عنصها. بالمقابل مين بيشرع سياسات عامة بلبنان؟ مجلس النواب؟ أنا أشهد بربي إنه نحن مجلس النواب ما عنا ولا رقم، ماشيين على الطماش عميان يا صبايا دلوني على الطريق. مجلس 128 في مندوب واحد مجتهد لكل زعيم فقط لا غير، وبنفس الكتلة النيابية عندهم آراء متناقضة على نفس الموضوع بلا ما يعرفوا. هيدا للي عنده آراء من الأساس، بس مش مهم لأن بالآخر القرار مش عندهم. كلهم أيدوا التغطية الصحية بالحكي، بس القانون ما انقر لأن بيضر شبكة المصالح تبعهم. أي مجلس نواب وناطور باب الاستسلام الصحي هو علي حسن خليل. لازم يكون في نظام صحي بيعطي حق الضمان لكل مواطن لبناني وبتخف كل هيدا. خليني أوفر عليك لأنه ما بدي أنا أغرق بالشعارات. هلأ كل المواطنين اللبنانيين لهم حق بأنهم يتطببوا بآليات مختلفة. نظام التوافقي يلي بالظاهر طائفي من أساس نجاحه إنه هو جاي بعد حرب، وبالتالي ضل مصور نفسه على 30 سنة وكأن هو خشبة الخلاص، خاصة وتحديدا كل زعيم عند جماعته. أطراف هيدا النظام كانوا متفقين على توازن قوى دقيق بيناتهم بالداخل، وكل واحد فيهم عنده راعي أجنبي بالخارج يأمن له المصاري ويستقوي فيه كل ما حدا جرب يغير القواعد. بالتالي بيضل هيدا النظام لا تهزه واقف عشوار مع حق فيتو متبادل، يعني إذا اتفقوا الله يستر وإذا اختلفوا الله يستر. هذا السبب الأساسي إنه ملوك الطوائف ما بيتفقوا على الأرض، تيتفقوا كلهم على قرار بده يكون أسوأ قرار، lowest common denominator. بقى دايما هذا أسوأ قرار بيكون، يا خي بيكون خربت الدنيا وبعد ما اتفق على القرار. هاي الحقيقة، لأنه هذا نظامنا حكم مسطح. بنفس الوقت هودي الأطراف عندهم أدوار يلعبوها باللعبة الديمقراطية، رئيس جمهورية، رئيس حكومة، رئيس مجلس نواب، مساقبة إنه كل واحد فيهم هو الأقوى بطائفته، فبصير موقع القرار أو السلطة الفعلة ولا واحد من هالمراكز الثلاثة، إنما توازنهم الطائفي على طاولة اللعيبة الستة. بس يتفقوا هونيك الحكومة والمجلس بينفذوا لحفظ ماء الوجه، بس يختلفوا هونيك جماعات القواعد الشعبية جاهزة بوجه بعضها، وبيجي الراعي الخارجي أو بيروحوا لعنده ليحلها. وطالما في زعماء حيضل في جماعات مثل أوروبا بالقرون الوسطى، وهيدا المقصود لما نقول السلطة هي علاقات الناس ببعضها، لأن النظام كيف المجتمع وخلاه يعيش بهالطريقة. مش مجلس النواب اللي قرر كيف نتعامل مع أزمة السكن أو أزمة اللاجئين، ولا اللي رح يحل اليوم الأزمة الاقتصادية. بدهم يحاصرونا ليخففوا لنا من قوتنا وقدرتنا. إذا ما سقطت لائحة المصالحة طوقت المختارة كما طوقت عام 1957. قتلوا رفيق الحريري، أجا سعد الحريري وحنضلنا واقفين بوشهم كلهم. بدكم دولة بتحارب الفساد بالفعل انتخبوا قوات، لأنه ما ممكن يستمر لبنان من دون ثورة الأرز، ولا بتستمر ثورة الأرز من دون القوات. سكت كثيرا وآن الأوان أن لا أسكت بعد الآن. هل هم الذين أقاموا فيها المدارس والجامعات؟ بيحكوك على الخدمات، ما عملناش خدمات بجنوب. أقول لكم من موقعنا الديني كما من موقعنا السياسي، اذهبوا واقترعوا وانتخبوا وكونوا نصيرا حقيقا. لنرجع للانتخابات النيابية تبع 2018، نسبة المشاركة فيها كانت 80% بين المقيمين، وعدد اللي صوتوا برا كتير قليل. الالتزام بالانتماء الطائفي باللايحة وبالصوت التفضيلي كان بين ال 80 وال 95%. السلطة هلأ بركي ما بدها انتخابات، بس مش لأن خايفة تخسر، بس ببساطة لأن حمل وبيكلف مصاري، ولو ضعفوا بعدهم قادرين يمسكوا قواعدهم أكتر، وبالظرف اللي نحن فيه بعد أكتر.
مين الحليف اللي ممكن ننسق معه؟ يعني إذا حزب الله وأمل مستحيل، إذا التيار الوطني الحر مستحيل، الحريري مقطوع على الخطوط قطيعة معه. يعني في مين بينتخب القوات غير جمهور القوات؟ يعني على مين مراهنين كحلفاء؟ انت استاذ جورج جيب لي انتخابات نيابيه مبكره واترك الباقي علينا. اليوم اللي من السلطة عم يطالب فيها علنا، كل اللي طمح له هو كم مقعد زيادة ليفرجي عضلات أكتر على الطاولة جوا وللخارج تبعه. بعض الإحصاءات بتقول إنه بالقانون الحالي بأحسن الحالات تنخرق السلطة ب5 نواب من براتها، ولو مغلطين وإجا 10 أو 20 أو 30 نايب، وقتها بيصير السؤال بدنا نعمل قوانين من مجلس النواب؟ مين الحكومة اللي بدها تنفذ؟ فؤاد شهاب كان رئيس جمهورية واستعمل الصلاحية التشريعية ليمرق مراسيم بلا ما تغرق بين السياسيين بوقتها ويميعوها بمجلس النواب. وإلا من أهم مؤسسات وقوانين الدولة اليوم ما كانت بتكون موجودة: تنظيم الإدارات العامة والموظفين والدفاع المدني وقانون المحاسبة العمومية والتقاعد وإنشاء مديرية الإحصاء والتفتيش المركزي. هيدي الأزمة بدها سلطة تشريعية مطلقة تحلها. لا، ونتخيل بعد وضع لبنان بال2022 إذا بقينا هيك نحن عم نحضر للانتخابات. أنا تعرف شو بمثل؟ أنا تعرف شو بمثل تمثيل سياسي؟ أنا عندي 15 نايب، أنت شو تاريخي؟ شو نضالك أنت وين؟ أنا الناس تنتبهوا أنتوا عم تحكوا مع العالم. رؤي عادل. عندي 5000 واحد بالأشرفية صوتوا. 6000 أنا بزحلي مصوتين. برافو خلص كثير منيح، خلص واقف برافو. الانتخابات والتغيير من خلال مجلس النواب أمل وهمي ما رح يعمل إلا يزيد خيبات. مش بس هيك، طالما على قواعدهم عم يعزز احتمالات الانزلاق لحرب. النظام السياسي ما بيتغير بانتخابات بتنظمها السلطة نفسها وبتحدد لها مواعيدها حسب ما بيناسبها. ولا المشكل هو بس إنه نحن برات هالملعب، مجرد فوتتنا عليه بتقربنا من التغيير. نحن أصلاً بقلبه لهيدا النظام، كلنا شقفة من شبكة المصالح تبعه. هيدا النظام عايش على حسابنا، بس بطل قادر يدير شبكات المصالح اللي ركبها بيناتنا. بدد مدخراتنا، واليوم خلى الأستاذ بوجه التلميذ، مستأجر بوجه المالك، مريض بوجه الحكيم، والوضع لورا بلا أي حل، لأن كل زعيم عنده بجماعته مستأجرين ومالكين وأساتذة وتلاميذ وحكمة ومرضى، وما في زعل حدا منهم. اليوم الخيارات هي توزيع خسائر، مين بدنا نبدي على مين ليبقى مجتمع. فعن أي تمثيل سياسي عم نحكي؟ كل ما يجري هون تمثيلية. نحن ضفنا كذبة كبيرة اسمها قانون، حطيناها فوق هوديك حتى نقلكم عم نعمل شيء. نحن ما عم نعمل شيء، عم نبلفكن. في خيارات صعبة وبتوجع بدها تتاخد بالمرحلة اللي جاية، قرارات مش شعبية. بدنا نغير اللعبة والملعب، لأن الملعب الحالي مسكر، ولأن حتى لو فتنا عليه مش لعبتنا والوقت مش معنا. الحل فرض التفاوض على انتقال سلمي للسلطة، مش تسليم ولا استلام. بالحلقة الجاية بنحكي عنه.